اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي أذهلني عن إقامة شكرك تتابع طولي، وأعجزني عن إحصاء ثنائك فيض فضلك، وشغلني عن ذكر محامدك ترادف عوائدك، وأعياني عن نشر عوارفك توالي أياديك. وهذا مقام من اعترف بسبوغ النعماء وقابلها بالتقصير، وشهد على نفسه بالإهمال والتضييع. وأنت الرؤوف الرحيم البر والكريم الذي لا يخيب قاصده ولا يطرد عن فنائه آمني. بساحتك تحط رحال الراجين، وبعرصتك تقف آمال المسترفدين. فلا تقابل آمالنا بالتخييب والإياس، ولا تلبسنا سربال القنوط والإبلاس. إلهي تصاغر عند تعاظم آلائك شكري، وتضاءل في جنب إكرامك إياي ثنائي ونشري. جللتني نعمك من أنوار الإيمان حللا، وضربت علي لطائف برئك من العز كللا، وقلدتني من نكاق لائدا لا تحل، وطوقتني أطواقا لا تفهم. فآلاؤك جمة ضعف لساني عن إحصائها، ونعماؤك كثيرة قصر فهمي عن إدراكها. فضلا عن استقصائها فكيف لي بتحصيل الشكر، وشكري إياك يفتقر إلى شكر. فكلما قلت لك الحمد وجب علي لذلك أن أقول لك الحمد. إلهي فكما غذيتنا بلطفك وربيتنا بصنعك، فتمم علينا سوابغ النعم، وادفع عنا مكاره النقم، وآتنا من حظوظ الدارين أرفعها وأجلها عاجلا وآجلا. ولك الحمد على حسن بلائك وسبوغ نعمائك، حمدا يوافق رضاك ويمتري العظيم من برك ونداك. يا عظيم يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين.